السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعنا لكم في لعبة Modern Warfare. يا جماعة والله اللي ما شاف الحلقة اللي طاف ترى حلقة بكل ما تعنيه هذا. اضغط هنا، تمام. خلونا نضغط على quick play. بصراحة لعبة خيالية جميلة، انصح الكل يشتريه اليوم من الاخر يعني. طبعا انا سلاحي المفضل يا جماعة هذيل الاثنين، ولكن احيانا استخدم كذلك هذيل الاثنين. هذيل يعني يعتبر من افضل الاسلحة. Wow، kill confirmed. Okay، ال mode مالنا اليوم يا سادة kill confirmed. Okay، طبعا انا دخلوني مش من بداية اللعبة، في وسط اللعبة. والله المفروض اني قاتلنك. قالك اللي تتمشى لي كأنك سنغافورة. عرفتك ولا لا؟ بط حضرتك؟ انه الشوى، انه الشوى يا سادة. Okay، حرقتك يا ولد. دمجني لكن الحظ. شوف مولوتوف تيجي من ورا ما نصحك، تيجي من ورا ما نصحك. شباب يا جماعة ترى هذه اللعبة إذا قتلت لازم تاخذ ال coins، ولا ما محسوب لك point ترى على فكرة. لا لا، one momento. هو على بالي ان انا فوق. انا قتلت لكن في بعوضة، في بعوضة جاية من تحت. شوفوا كيف هو هذا، لكن كأنك no problema. انا في واجد هذا سمسم نفرات جاي. شوفوا هذا، في واحد بيطلع من هناك وفي واحد بيطلع من هنا. هذا انا اقل مولوتوف، اقل مولوتوف. وين ما طلع من الجيب، ما ولع، وين ما ولع المولوتوف. كالب هذا من هذا تو. Okay وين مكان؟ خلينا نروح. امشي يا حبيبي امشي، اريد نيران. شيل حرقنا هذا، انا حرقنا هذا. شباب نحن قاعدين نخسر ترى شباب. ايوه شوف اعطوني assist لان اصلا كنت حرقنا. شيل. Oh my god, what just happened? Okay في حد مات. احترق هذا. في حد، في حد، في حد. Wow، لا والله العظيم قتلتك. هذا عنده shotgun اللي انا ما عندي. انا جاي لك، انا جاي لك يا راعي ال shotgun. وينك؟ Where are you now? النرجسي. ايوه تعالوا تعالوا تعالوا. Oh my god, oh my god، حرقتهم لكن. لا Come on be my baby come on. تعالوا حبايبي، ما في خوف، ما في خوف. بس تعال مني شوي شوي. واحد مقتول. okay حبيب اصفدك انا. انا مسماي شبيب حبيبي. تنداس تجي على رجولك، تجي على يدك. هتطلع مني ولا هتطلع مني؟ What just happened? What just happened? هاكو هيجي. انا جايلك. احرق. Oh my God. حرقتهم والله، سويت لهم شو barbecue. team مالي ما مساعد على فكرة. نزختنا وايد. هنا بيجيو يا شباب. Enemy shield turret on the field. No way. No way. No way. والله ال team اللي عندي انا تعبان والله. Kill confirmed. Getting hammered. Step it up. لا لا ما تمشي برا، ما تمشي برا. Enemy at the warehouse. Okay. Where? جايب لكم هللويا هللويا. هذا وش؟ هذا مالنا ولا مال من؟ هذا مال من؟ Support load. Enemy at the warehouse. وينهم؟ ايوه هذا المكان جميل، هذا المكان جميل يا سادة، هذا المكان جميل. شوفوا هذا جاي، تعال ما في خوف حبيبي. ليش الكمبيرة دي؟ Oh my God على وشك الفوز، هم على وشك الفوز يا سادة. انا عصبت. Okay هنا هنا. Enemy personal radar in the air. Friendly UAV overhead. بيجيني ها، بيجيني شباب، بيجيني. بيجيني شباب. Oh no. No. 60 و65 كادت يا سادة والله. ايوه حصل ايه؟ ليه كده؟ Oh my God. Oh my God. انا ليه كده؟ تمردغت في هذا الحلقة يا جماعة. أتمنى أنه تدعمني ب like وتشترك. إلى أن نلتقي في حلقات القادمة. سلام.